كل يوم تصوير، كل يوم تصوير، شو الحال؟ فاضي، انا فاضي حق المشاهدين. افضل برنامج للمونتاج على الايفون والاندرويد اسم البرنامج ال Adobe Premiere Clip. هالبرنامج جربته وعجبني. قبل لا اتعمق في البرنامج راح اوريكم مقطع سويته على البرنامج. البرنامج مجاني، ما في دفع، ما في اي اشتراك، ما في بطيخ. والبرنامج متوفر على ال App Store وال Android Store. ايش ال Android Store؟ ميزات البرنامج انه بسيط جدا، ما في تعقيد، وصدقني لو تدربت عليه ربع ساعة نص ساعة صدقني والله راح تتقنه. برنامج جدا بسيط بس يبغي له ممارسة. ايضا اسمع، يحتوي على مكتبة من الألحان المجانية، يعني تقدر تاخذ الفيديو وتنزل على اليوتيوب وانت مطمئن البال، لا حقوق ملكية ولا غيره. خلوني أعطيكم شرح سريع على البرنامج. أول ما تروح للبرنامج راح يطلب منك تسجل في الموقع، ومن بعدها راح تقدر تستعمل البرنامج. اضغط على علامة الزائد واختار On My iPhone عشان تحدد المقاطع اللي تبي تسوي لها مونتاج. بعد ما تخلص من تحديد المقاطع راح يعطيك خيارين، الخيار الأول هو أنك تخلي البرنامج يسوي لك المونتاج بشكل تلقائي، أما الخيار الثاني أن تكون لك الحرية الكاملة في تعديل الفيديو. طبعا أنا راح أختار الخيار الثاني. بعدها راح تشوف المقاطع اللي اخترتها، وأول شيء تروح تختار نوع الموسيقى. اضغط على علامة الموسيقى وبعدها اختار Premiere Clip Themes. راح تقدر تسمع الألحان، وبعد ما تختار اضغط على Add، ومن بعدها تقدر تحدد مستوى صوت اللحن ونقطة البداية. اضغط Done. الحين تقدر تشوف المقاطع اللي صورتها مع اللحن. حلقة جديدة وإن شاء الله تعجبكم. وإذا حبيت تدخل كتابة ما عليك سوى أنك تضغط على علامة الزائد اللي تحت وتختار New Title. ادخل الكلام اللي تباه واضغط Done من تخلص. وإذا حبيت تغير ترتيب المقاطع ما عليك سوى أنك تضغط على المقطع لثانية ومن ثم تقدر تغير ترتيبه. أما إذا حبيت تقلل من مدة المقطع أو تختار جزء معين اضغط على المقطع وحرك الأسهم اللي على جنب عشان تختار نقطة البداية ونقطة النهاية. وبعد ما تنتهي اضغط على هذا الزر واختار Save to Camera، وهكذا تكون أتقنت البرنامج. حلقة جديدة وإن شاء الله تعجبكم. ومثل ما خبرتكم البرنامج جدا بسيط، ما يباله إلا القليل من الممارسة. ولا تنسون اللي أقوله كل يوم، like، subscribe، comment، وإذا عندكم أي ملاحظات اكتبوا لي إياها وإن شاء الله راح أشوفها. أما اللي يستعمل برنامج غير اللي وصفته ومرتاح فيه، دامك مرتاح خذ راحتك.